داخلي، ما جبالي، بلا بلا بلا، ما عندي وقت، ما سويتهم. وهلا regret بصراحة، يا ريت سويت، بس هلا مع اخوالي اسوي. okay ان شاء الله. هلا ال baby powder. okay هي اللي هيكون برفوم لل baby، برفوم تبع ال baby، ما حط له على جسمه اكيد، بس رح تحط له ال على وعيه شوي بخ بخ. سمعت من رفاتي كتير حلو ريحته، وهيك مثل هي تبع Baby Johnson. تعالوا نشوف هيك. oh my God، ما شميته، ريحته كتير، ريحته بتجنن. شو حلو والله، شي حلو. يا ريت فيكن تشموها. هي احلى برفوم تبع ال baby شفته بحياتي، ما بكذب عليكم والله، حلو كتير. بعطيه 10 من 10. كانت 3 pound، ممكن 4 دولار. wow wow، ريحته نظيف، ريحته baby يعني هيك wow. يا ريت جبتها لميليسا واحدة، رح اجيب لها لميليسا واحدة لأنه كان زهري كمان. كتير حلو، حبيته. okay غير هيك جبت baby saline. okay جبت mouth clean. افتح لكم اياه كيف بيفتح. وعم حرك ال baby، عم سلم عليكم. كيف يفتح هي؟ ايه فتحتها من هون. okay زبالة. okay هنن كم وحدة فيها؟ okay هنن هيك، بتفتحوها هيك وبحط له جوا بتم ال baby من جوا، من جوا. بتعرفوا ما عنده اسنان يعني هيك، فهمتوا علي؟ كل يوم انا بحب سويها الصبح، لما لسه كنت بسوي لها كمان. وهن اذا ما بتعرفوا ينشعشوه، بتعرفوا بس تشرب ال baby حليب، ما بعرف اذا كل بيبيهات، بس بنتي لانها كانت عم تشرب نينة كانت هان كل مرة ابيض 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 ابيض. وسألت الدكتور شو بدي استعمل انشان بيروح الابيض، وقالت لي من هدول في كتار منهم، كتير كتير منهم. ايدي عندي ايدي ريحتها حلوة، كنت عم فكر شو الريحة هيك حلوة، بس نسيت حطيت البارفوم. يمكن فيه 100. okay بس مو مكتوب، مو مكتوب كم وحدة. لا مو مكتوب كم وحدة، بس ممكن 100، من 0 ل2. كتير ظريفة، حبيتها هاي. okay هاي كانت ما بعرف كم pound ممكن. غير هيك جبت ال الحرام، بس لازم دير بالي مشان ما اشوفه. بعرف في منكم already بتعرفوا. تعرفوا اسم ال baby. بعرف في منكم already تعرفوا اسم ال baby، بس حاجة تكتبوا لي اياه بالكومنتات. في منكم ما بتعرفوا، في عالم ما بيعرفوها لسه. خليها بيني وبينكم، بس العالم تعرفوا اسم ال baby، خليها بيني وبينك. بتعرفي انا بتحكي معك، بتعرفي انت مين. لانه في كل مره بقول ما بدي فرجي اسم ال baby، كل مره بقول يعني اشياء على اسم ال baby. في كم عالم بيقولوا لي اسم ال baby هو هيك، نحن بنعرف انت قلتي. بعرف قلت، بس مو كل العالم شافوها، فهمتوا علي؟ مشان هيك لا تقولوا، لانه بدنا ننزل فيديو على اليوتيوب صورناه already ورح تعرفوا شو رح يكون هو الاسم ال baby. Okay، برجيكم هلا. شفتوا؟ Okay. أوه. اي okay، هي استنى استنى استنى، هي هي الحرام. كتير كتير لذيذة. حرام، حرام ال baby كبير كتير حلو ومكتوب اسمه عليه. إذا بدكم تعرفوا شو هو اسمه، اليوم أو بكرة رح نزل فيديو على اليوتيوب ورح تشوفوه اسم ال baby. لأنه أنا ما أقلكن هلا، مستحيل أقلكن هلا. Okay تمام، هاي هي الحرام، كانت 2 pound ونص، 3 pound. Okay نبلش. نعم ماما، انتي هاتي ماما. Okay غير هيك عنا اثنين من هدول، هدول انشان المحارم، حطوا محارم هون، بس مو هيك، ممكن بيفتحوا من غير مكان، من هون. حطوا المحارم هون، بعدين بسكروها هيك، بعدين بتاخدوا محارم من هون. مو أحسن؟ مو أحسن لكم؟ هي بحط عن تخت مثلا، وهي بحط مثلا شنطة. فهمتوا علي؟ ما لقيت أزرق، بس اشتريتهم أبيض وأسود. شو رأيكم عليهم؟ و quality تبعهم شولوفان هيك، بلاستيك، بس حلوة كتير. اثنين منهم كانوا ممكن pound، pound ونص، شي هيك. يلا رجعوا على بيتكم، رجعوا على بيتكم. هاي okay، هاي كتير لذيذة. هلا بلشنا الواي لأنه جبنا واي كمان. هاي oh my God، شوفوا شوفوا الدبدوب. شوفوا هاي كتير كتير حلوة. يا عمري كتير حلوة حبايبي. نعم نعم، هاتي هاتي سوي لك إياه. عنده هون رابط أرنب، وكتير حلوة، حسيتها هيك لذيذة لأنه ما عندي شي للبرد، يعني رح يكون إن شاء الله صيف صيف baby صيفي، مو صيف صيف بس قبل صيف، المهم لا ما حيكون برد، بس بتعرفوا انتو الجو ببريطانيا يعني مو 100% صيف، مو 100% صيف، ورح يكون اليوم برد كمان. وقلت لحالي رح البسه ان شاء الله هي كمان، يعني كنت بدي هاي، ممكن كانت كمان 3 pound شي هيك، يعني شغلة بسيطة. غير هيك عنا هاي هاي مشان حتى انتفت، ما بعرف ليش جبتها، بس قلت لحالي أحسن حط شي انتفت، مشان ما توسخ التخت، ما توسخ الفرشة تبع ال baby. وكثير حبيت اشوفوا ال quality تبعها. تمام. Okay. Oh my God، جبت له قنينة حليب حبايبي صغيرة. هي ممكن كانت ألعاب، ما بعرف شو بدي أقول. هي ممكن لبيبيات تبع ميليسا ألعاب أو شي، ما بعرف. شوفوا لي القنينة، شو هاد؟ ممكن رح احط لها لميليسا تلعب فيها، يعني لعبة. أكيد ما حتخلي ابني يشرب من هي، ما بتشبع أصلا. شو هالقنينة بسرعة كان مبين كتير كبيرة، بس شوفوا يعني أصغر من إيدي. ما كانت مكتوب للألعاب أو شي، بس أنا رح أعطيها لميليسا، خليها العب بيبياتها فيها. هي fail، دفعت عليها ممكن 2 pound. Okay، جبت هي كمان. بتعرفوا ال babies الصغير بس بيكون 3 شهور 4 شهور بيكون عم طلع له من راسه هيك مثل كبز، بتعرفوا يعني هيك مثل كبز. ميليسا هيك كانت، كان عندها شعر كتير، وبطلع لها هيك لفوق مثل كبز، وكنت كتير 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 مضايقة منه كتير. الحمد لله ستي ساعدني، نسيت هي دقة. الحمد لله ستي ساعدني وهي قصرت لها شعراتها مني بزيت، بس هي رح يكون يساعدني فيها. Okay، غير هيك عنا هذا الكيس شغال معي و quality كتير لذيذة. Wow، مثل هرام هيك. هي بحطها هيك على راس. ريحتهم baby. شو حلوة هاي. Okay، ما تايه هي كتير صغيرة تايه نمو. هاي عمري. Oh, so cute. مكتوب عليها حرف ال C، كريستيانا و B برافو. هاي تايه تمام. pant اسفة حبايبي، بنطلون مسكرين من تحت يعني مثل boot. عمري طويل كتير، مو ما بعرف لشو العمر، شو عمر جبتون؟ جبتون للعمر 0 ل 3 شهور، يعني هاي لازم يكون أول 3 شهور لبسته إياه إن شاء الله. يعني بنطلون مسكرين من هون من تحت، برجيتكم إياه. Okay، بنطلون كمان تاني بس مفتوح من تحت، نلبس جرابات فيها. شوفوا ال quality حبايبي والله بتجنن، يعني هيك fluffy. حبيتهم كتير. Okay، هدول كمان 0 6 شهور. Okay، هدول كلهم يجوا set، وكنزة هيك فوقن بيفتح بهدول، بسكر نفس الشي بهدول. Quality نفسها تبع الحرام، حبيتها كتير، حبيت هدول واي. وجد مع هي كمان. So cute. Okay تمام، رح ارجعهم هون. Okay، غير هيك جبت هاي، مكتوب عليها ما شاء الله. ان شاء الله حبايبي بدي كل مرة البسه لل baby، كل مرة اطلع لبرا او كل مرة بصوره او كل مرة حدا غريب بتيجي شوفه، بدي احط له هاي على وايو. هون مكتوب ما شاء الله، وهون مكتوب بعربي. ممكن بسم الله ما شاء الله، بس ما بعرف ما بعرف اقرا عربي. فهمتوا؟ وهي بدي ان شاء الله كل مرة احط له اياه على واي مشان العيون. بس حلوة كتير، بس حسيتها كتير حتى علي. فهمتوا شلون؟ يعني هيك كل مرة حدا بتربي عليه وبشوفه بشوف ما شاء الله هون. وإذا بدهم إذا ما بدهم رح يقولوا ما شاء الله، لأنه رح يقرأوا شو مكتوب هون. حبيت الفكرة. Okay، غير هيك هدول تعالوا نشوف شو هن. أول شي body من هدول، أو فتحته بالعكس. هدول شو قمر مكتوب؟ 3 شهور ل 6 شهور. تمام، بيفتحوا بس من تحت هيك. دول هنن ومفتوحين من تحت، ما عندهم يعني مثل مسكرين. فكرتهم مثل، فكرتهم مفتوحين بس لا مثل بوت. هلا بنقطع له اياه اذا اكبر منه نقطع له اياه. تمام، هاي هي مكتوب عليها teddy bear. Okay، وهي اجت كمان مال تاعي تبع ال teddy bear. عمري تاعي. وتحت رح يكون كمان هي، هي كبيرة كتير مو؟ كلش كبيرة. So wow، هلا شو خايفين؟ هاي بابي، وهي اللي تحت teddy bear. شو رايكم حبايبي؟ هاي نسيت قديش كانت بصراحة، 4 pound ممكن. Okay، وشغلة تانية هي لحاية. جبت لحاية تانية، صار عنا 4 لحايات من هدول تبع منظر الحلو. Okay، هاي واحدة منهم. شو رايكم؟ ونفس الشي بيفتح من هون لحاية، لحاية عادية بس منيح مسكرة من هون كمان. تمام، هاي كانت نفس الشي 2 pound 3 pound. جبتهم بس المنظر، بس مشان المنظر. جبت واحدة تانية من هاي، هلا فرجيتكم اياها. هاي رح تخلي لها لميليسا. Okay، واخر شغلة هي هاي. هاي اخر شغلة. شو كان هون؟ ما بعرف. Okay، اخر شغلة هي رح يكون هاي. شوفوا، اول شي هاي تحط على راس، مسكرة من هون. شو مكتوب عليها؟ مكتوب cute baby. اوه okay، غير هيك في my God، في بنطلون كتير صغار يا عمري انا، من 3 اشهر ل6 اشهر، بس هدول اكيد ما حيفوتوا baby 6 اشهر. okay كتير لذيذة، عجبني. من 3 اشهر ل6 اشهر، او بنطلون مسكرين من هون، يا ريتهم كانوا مفتوحين عشان اذا تكبر لساته تلبس مثل شورت عادي. okay هون في اثنين تبع ايد خوف، تمام، تعمل هيك. تاعية تبع حيوانات. oh my God، كنزة يا عمري انا. شوفوا الكنزة. okay كنزة، كنزة تانية بيسكر من هون، بيسكروا هيك، مكتوب هون I love mommy. يا عمري. okay هي هي. وكمان في هي نلبسها من تحت تبع حيوانات كمان. تعبت. نص كم هي، نسيت لكم نص كم. okay وفي كمان بيجاما كمان مسكرة من تحت، هي ما حيفوت ب baby 6 شهور 100%. بس مو مشكلة، كتير حلوين. لا ماما تعي هدلك يا، يلا تعي. هدول هن الجراد حبايبي، شو رأيكم عليهم؟ نسيت شي؟ ما نسيت شي. هدول هن الجراد جبتهم. قولوا لي إذا جبت جراد بلا طعمة، لأنه ما بدي أجيب جراد بلا طعمة. بس صرت هيك عم اشتري جراد ما بفكر فيها، بس خلص هلا إن شاء الله خلصت كل جرادي بدي اجيبهم، كنت بدي اجيبهم. نعم ماما، يلا حبيبتي. وقولوا لي إذا نسيت شي. انتو بتعرفوا الجراد اللي عندي already غير هدول، بس إذا نسيت شي قولوا لي، لأنه بنسي أخيرا، أخيرا ولا أحيانا.